النستد اف. طيب ايه فكرته؟ والله انا عايز اعمل اف فانكشن، ولكن عندي كذا شرط، ما عنديش شرطين بس، انا عندي كذا شرط. طيب تعال نبص على المثال اللي قدامنا ده. انا هنا عايز مثلا لو الطالب جايب 90 او اكتر يكتب له امتياز، لو جايب 60 او اكتر يكتب له جيد، لو جايب 50 او اقل يكتب له مقبول. طيب انا عندي هنا ثلاث شروط للاف. تعالى كده واحده واحده، هدوس يساوي اف. طيب انت ايه الشرط بتاعك الاولاني؟ ابدا بالمقبول ولا ابدا بالامتياز؟ لا، احنا هنبدا من فوق عشان الاكسل ما يتلخبطش. والله هقول له لو لقيت ان ده اكبر اكبر من كام؟ اكبر من 90. لا انا عايز اعمل له اكبر من او يساوي، يبقى اكبر من او يساوي 90 فاصله. طيب انا عايز اعمل فاصله وانا شغال عربي، هدوس شيفت وفاصله. طيب بيقول لي هنا لو الشرط ده اتحقق اعمل لك ايه؟ والله انا عايزك تكتب لي امتياز، وهقفل علامات التنصيص شيفت وطه، وهدوس فاصله. طيب هو الشرط ده لو ما اتحققش، طيب هو انا لو كتبت هنا جيد كده يبقى انا مش هقدر اجيب شرط المقبول. لا، طب هنا انا اعمل ايه؟ هتبدا تفتح اف جديده بس هنا من غير يساوي، هتدوس اف على طول وتبدا تختارها وتبدا تديله الشرط بتاعك التاني. طيب انا فين الدرجه بتاعتي؟ أنا الدرجه بتاعتي هنا مش عارف ادوس عليها. طيب انا ممكن اطلع للخليه اللي فوقيها وابدا انزل لها تحت من الكيبورد. هقول له المره دي لو اكبر من او يساوي 60. طيب فصل. لو اتحقق المرة دي والله أنا عايزك تكتب لي جيد فاصلة. طيب هنا الشرط لو ما اتحققش أفتح إف جديدة وأقول له مقبول. طيب هو لو الشرط ما اتحققش في الامتياز وما اتحققش في الجيد فهو أكيد هيبقى مقبول. بمعنى أصح، أنا لو عندي 3 شروط فأنا هفتح 2 إف، عندي 4 شروط فهفتح 3 إف. طيب تعالى هنا أقول له والله لو ما اتحققش اكتب لي مقبول. انتر. الاكسل اللي هنا بيقول لك انت عندك كذا فانكشن، اقفل لك القوس، ابدا دوس له يس وابدا شد المعادله بتاعتك. هتلاحظ هنا ان الاكسل كل درجه هو كاتب جنبيها الحاله بتاعتها. طيب تعالى مثلا نخلي ال 68 دي 50. الاكسل قراها وقال لك مقبول. طيب في حاجه سريعا كده، انا لو عايز ادي كل درجه لون بحيث تبقى مميزه ومحتاجش ان انا ابص على الكلمه، انا هقف هنا مثلا على الجيد، هروح على conditional formatting highlight cell rules واقول له text that contains لما تلاقي. طيب لما تلاقي ايه؟ والله هقول له لما تلاقي كلمة امتياز ابدأ اديني اللون الاخضر. هقف تاني على اول خلية واروح اعمل قاعدة تانية، يبقى انا بعمل قواعد بتاعتي على اول خلية والاكسل هو اللي يختار. جيد انا عايزها تبقى بالاصفر، لازم تكتب له الكلمة زي ما هي مكتوبة عندك بالظبط. اوكي، واخر حاجة conditional formatting، بس انا المرة دي عايز المقبول، وهبدأ اسيب اللون الاحمر زي ما هو وادوس اوكي وابدأ ان انا اشد كده الاكسل اختار لون لكل حالة، وكده الموضوع بقى اسهل حتى كمان في ان احنا نقراه.